واخ اليوم ان شاء الله نشوفوا la fonction اللي غادي نخدموا بها، هي واحد la fonction اللي سميتها la fonction la recherche H، اللي هي la recherche horizontale. واخا، هاد la fonction هادي هي بحال نقولوا العكس ديال la recherche V. La recherche V تنقلبوا par colonne، تنقلبوا بحال هكا par colonne، بحال الشكل بحال هكا، وانما la recherche H اللي هي تنقلبوا par ligne، بحال هكا بالسطوره، تنقلب هكا سطر سطر بسطر. واخا، هذه تتسمى la recherche horizontale والاخرى la recherche verticale. واخا، اذا هنايا كيف ما تشوفوا عندي هنايا تنقلب على les villes وال coût ديالهم. مثلا بحال دابا فاس فيه 269 درهم. الا جيت لهنا وطابيت ودرت سالي مثلا هنا سلا، نديرو سلا، غتعطيك 205 245، اللي هي ها هو ال montant ديالها بصح هو هذاك الصحيح. كيفاش غندير هاد la fonction هادي؟ كيفاش غادي نخدمها؟ بحال هاد الشكل بحال هكا. ولا حيدت تساوي، ولا حيدت ديك la ville، حيدتها، غتعطيني هاد la valeur اللي هي تعطيك dièse n slash a، تعطيك بحال هاد الشكل بحال هكا. تيقول لك راه عندك واحد l'erreur، عندك واحد المشكل. هي la fonction صحيحه ولكن تيقول لك عندك مشكل. واخا، نجي لهنايا ونطابي مثلا نديرو الرباط، ها هي عطاتني 100 124. واخا، كيفاش غادي نخدمو هاد la fonction هادي؟ نمسحو حتى هادي. اول حاجه غادي نجي لهنا، غندير تساوي بحال هكا، غنكتب recherche. واخا، la recherche H اللي هي هادي، double clic عليها، تيقول لك la valeur cherchée، القيمه اللي تنقلبوا عليها. شنو هي la valeur اللي تنقلبوا عليها؟ اللي هي la ville، point virgule. تيقول لك عطيني الطابلو اللي غادي نجبدو منو دوك المعلومات اللي انت تتقلب عليهم. حنا غنشدو هذا الرباط بحال الشكل بحال هكا، les villes ديالنا بحال الشكل بحال هكا، غنديرو point virgule. تيقول لك عطيني دابا ال numéro، l'index ligne، اللي هو la ligne. كنا شفنا في la recherche V colonne، دابا شنو كاين؟ ligne. اذا فين كاين الثمن ديالي؟ في une ligne؟ كاين جوج. علاش؟ حيت هذا la ligne الاول وهذا la ligne الثاني، انطلاقا من table matrice. ما تنهضرش لكم على l'Excel، هو l'Excel كامل هذا، لا، تنهضر لكم انايا شنو تنهضر لكم؟ انطلاقا مناش؟ table matrice اللي هو هذا. واخا، نعاودو la fonction تساوي la recherche H، la valeur cherchée اللي تنقلبوا على لي هذه، point virgule، table matrice ديالي او الطابل اللي ناخذ منه معلومات اللي هو هذا، point virgule، la ligne اللي فيه ال montant ديالي اللي هو la ligne جوج، point virgule. انا بغيت la valeur اللي هي يا اما faux يا اما صفر باش تعطيني la valeur ديالي اللي هي exacte. غندير entrée، ما عطاتنيش. استاذ، علاش ما عطاتكش؟ ما عطاتك هذا المشكل هذا، ولكن automatiquement درت بحال هكا، درت سالي ودرت entrée، هي عطاتني، ولكن الا مسحت سالي ما عطاتنيش. اذا المشكل، باش نحل هذا المشكل هذا، غادي نجي قبل تساوي ونكتب C erreur، هاد الداله هذه اللي تتخفي ليا الاخطاء. غندير point virgule. دابا نقول له مثلا طابي، مثلا شنو نطابي؟ مثلا ville، المعقوبات القوس ديالي، وندير entrée. ها مابقاش تيبان ليا l'erreur، وانما تتبان ليا شنو؟ طابي la ville. باش automatiquement غادي نجي لهنايا وغادي نكتب فاس، غادي ندير بحال الشكل بحال هكا وغادي ندير entrée، ها هي عطاتني. واخا، اذا la fonction اللي نخدم بها اللي هي تساوي la recherche H. واخا، la recherche H، غنجي بحال هكا. غندوزو ل TP رقم جوج. TP رقم جوج، يلا اشرف، يلا غنمشيو ل TP رقم جوج. كيفاش بغينا نخدمو؟ مثلا بحال هكا، عندي هنايا ال prénom وبغيت مثلا l'âge وبغيت la taille ديالو en centimes. كيفاش غادي نخدموهم يجيونا بحال الشكل بحال هكا؟ غادي نمسحو هادي وغادي نمسحو حتى هادي. شوف شنو عطاني saisie prénom، كانت كاع déjà. غادي نمسحهم بحال هكا وغادي نجي غندير تساوي حتى هي، غندير la recherche H اللي هي la recherche horizontale، la valeur cherchée اللي هي هادي، point virgule، ال table اللي ناخذ منه المعلومات اللي هو هذا. نقدر ندير ليه مثلا F4، ماشي مشكل، وندير point virgule، la ligne اللي فيه la taille en centimes الى ligne ثلاثة. Voilà، هذا الأول وهذا الثاني وهذا الثالث، ثلاثة. نسد هكا وندير ليه بلاصة ما ندير faux ندير zéro، faux اللي هي zéro، وندير entrée. عطاني هاد l'erreur، ولكن automatiquement جيت هنا وكتبت مثلا كريم، كتبت كريم ودرت entrée، ها هو عطاني كريم. عنده في la taille ديالو مترو 75. واخا الا حيدتو ما بقاش ليا داك كريم. نخدمو حتى هادي، نجيو تساوي la recherche h، la valeur recherchée اللي هي هادي، point virgule، table matrice ديالي ولا الطابلو اللي نخدم المعلومات اللي هو هذا، point virgule، numéro اللي فيه l'âge 2، point virgule. غنديرو faux ونسد القوس ديالي وندير entrée. ولكن تقول لي استاذ وعطاك هاد l'erreur، انت la fonction عندك صحيحه، la fonction عندي صحيحه 100%، ولكن تقول لي استاذ خرج لك هاد l'erreur. علاش خرج لك هاد l'erreur؟ حيت automatiquement هنايا la cellule خاويه. الا جيت وكتبت ليلى، automatiquement ليلى هاهي l'âge ديالها 13 وشنو عنده؟ 139 سنتيم. مزيان. انا بغيت نحيد هادي وهادي، نحل هاد المشكل بغيت نحلو، ما تبقاش تبان لي هاد ال n هذا بحال هكا. غادي نجي لهنايا وغنزيد لها si erreur، الله يرحم الوالدين، double clic عليها، وغادي نجي لاخر حاجة وغنقول لي مثلا taper prénom، وسد القوس وندير entrée. ها باش السيد اللي غادي يجي يخدم في هاد la cellule، شنو قالوا لي هنا؟ taper prénom. غادي يجي لهنا وي taper ال prénom، مثلا نديرو مثلا سناء، ها هي. متفقين؟ نجيو لل TP رقم 3. بحال دابا هادشي كامل، عندي les matières وعندي مثلا هنايا تلاميذ، وهنايا مثلا les matières ديالهم هما هادو: économie، comptabilité générale، gestion، كذا، l'informatique، كذا، ال marketing، finance. المهم عندهم هاد les matières ديالهم، وهنايا بغينا نشوفو مثلا كل étudiant مثلا شحال جاب في النقاط ديالو، بغينا نخرجوهم انطلاقا باش la recherche V. الا جيت هنا ومسحت هادي، كيعطيك حتى هو نفس المشكل اللي هو ال n اولا dièse ال n slash a، كيعطيك هذا المشكل هذا. كيفاش غادي نحل هذا المشكل وكيفاش غادي نصاوب هذا المشكل هذا؟ الا لاحظتوا معايا هنا، جيت لهنا، راه نفس الديكور اللي تندير تما، تساوي la recherche V، القيمة تنقلب عليها، la recherche h عفوا، غن cliquer على هذه، الطابلو ديالي اللي هو هذا، وغندير 2. علاش 2؟ حيت la ligne comptabilité كاينه في la ligne 2، هذا la ligne الاول وهذه la ligne 2. مزيان، غنمسح هادشي بحال هكا. غادي نجي لهنايا، غندير تساوي la recherche h، la valeur recherchée اللي هي هادي، غندير لها point virgule، ال table ديالي اللي فيه المعلومات اللي تنقلب عليه اللي هو هذا، ال point virgule. شنو غندير؟ 2، point virgule، 0، وندير entrée. جيت لهنا و taper يت مثلا، نديرو مثلا عمر 8.5. شو هادي هي la recherche h، وغنبقى غادي. هادي كاين في la ligne 2، هادي 3، هادي 4، وهادي 5، وهادي 6، وهادي في la ligne 7. نخدمو هادي، تساوي la recherche h، la valeur recherchée اللي هي هادي، point virgule، ال table ديالي اللي هو هذا لان نخدمو المعلومات، point virgule، la ligne اللي كاينه فيه 7، ها هو 7، point virgule. غنديرو دابا faux، نسد القوس ديالي وندير entrée. واش la fonction خدمات لي ولا ماشي خدمات؟ اذا هي هذه هي la recherche h اللي هي العكس ديال la recherche V اللي هي هذه. نمشيو la recherche V، عفوا، la recherche V اللي هي هذه. voilà، هذه هي la recherche V. La recherche V تمشي par colonne، هكا وهكا وهكا وهكا، ولكن la recherche h اللي هي العكس ديالها، la recherche h العكس ديالها تمشي ليا par ligne بحال هكا. شكون عنده شي سؤال؟ شي سؤال؟ شنو نعاود نخدم معكم هادي؟ واخا، نكبر شي شوية بحال هكا ونجي نخدم هادي. هنا غندير تساوي، ها هي recherche بحال هاد الشكل بحال هكا، la recherche h اللي هي double clic عليها، القيمة تنقلب عليها اللي هي هاد القيمة هادي، point virgule، ال tableau ديالي اللي ناخذ منو المعلومات، اللي ناخذ منو les chiffres وداكشي اللي هو هذا، ناخذو بالاسماء ديالو هكا. مزيان، point virgule. دابا هاد la matière غادي l'économie في اينا colonne كاينه او دي في اينا la ligne كاينه؟ ثلاثه، حيت هذا la ligne الاولى، la ligne الثانيه، وهذه la ligne الثالثه، ماشي la ligne 7. لا، انا تنهضر لكم عن انطلاقا من هذا الطابلو، هذا tableau matrice كما سميناه فاش في la recherche. هذا la ligne الاولى، la ligne الثانيه، la ligne الثالثه. اذا داكشي نجي لهنا ندير la ligne 3 وندير point virgule وندير la valeur اللي هي faux باش تطلع لي القيمة اللي هي exacte وندير entrée. واش économie جاي فيها 15؟ هاي شي سؤال؟ oui. لا، الا جيت مثلا خدمت شي مثلا، voilà، هذا سؤال. درت هكا وجيت لهنا ودرت هكا، جريت بحال هكا، خدماش خدماش. ولكن لا، شوفي معايا، خدماش ولكن راه غلط. شوفي معايا، هبط، بدا يهبط. اذا لا بغيتي باش تعطيني، normalement تبان لك انت راه عطاتك، راه صحيحه، ال fonction خدامه مزيان. ولا شوفوا معايا عاوتاني منين هبط، شوف كيف غادي هابطه. لا، هبط لهنا، شوف كيفاش غادي تيهبط. اذا انا باش غادي شنو غندير؟ غادي نجي لهنايا وغنفيكسي هادي، هاي غنفيكسيها. شوف، اما نقدر ندير الدولار بحال هكا او نكليك عليها وندير F4 اللي بغيت. باش انا نوريكم جوج ديال الطرق. ها هو الدولار عندي هنا، شتي الدولار، ها هو ال clavier عندي هنايا. يا اما نجي لهنا وندير عاوتاني هكا بحال هكا ونجي لهنا. شنو هي هادي؟ لا بلاتي، هادي 11 نسيت، نجيبها هنا. لا، ماشي F4، الدولار. الدولار جبتو، شنو هي ال B؟ ال B شنو تنعنيو بها؟ Colonne. B تنعنيو بها colonne، وخمسة ليا هي la ligne، هي ligne، ياك؟ اذا شنو تقول لي؟ fixer ليا la colonne، fixer ليا la ligne. عاوتاني هنا fixer ليا la colonne، fixer ليا la ligne. وهنا بلاصة جوج غنخليهم مثلا هكا جوج، وغادي نجي ندير بحال هكا. شنو عطاتني؟ غادي نجي لهنا بلاصة هادي جوج، شنو خصني ندير؟ ها هي ثلاثة وندير entrée. وبلاصة ثلاثة شنو ندير؟ أربعة، غيبقى changer هادو. وبلاصة أربعة شنو ندير هنا؟ خمسة. صافي، تبقى لي هاديك هو اللي نبدا نشونجي. بلاصة هادي غنجي لهنا وندير ستة، واخر حاجة اللي هي هاد la ligne اللي هي سبعة. صافي، وانا خرجت. شي سؤال واحد اخر؟ شو شي سؤال؟ حتى واحد؟ وانا نسولكم الحصة الجايه. شكون عنده شي سؤال في هادشي؟ نعاود نشرح لكم، ما كاينش مشكل. اللي ما فهمش نعاود نشرح ليه. باقي شوية الوقت، باقي عندنا الوقت. اشرف، شنو نعاودك بالضبط؟ شنو هو السؤال ديالك؟ وجه لي السؤال ديالك باش نفهمك، باش نعطيك انا الجواب على قد السؤال ديالك. ها بحال دابا مزيان من السؤال دابا. بحال شوف، حنا غادي نرجعوا لهنا الى الطابلو هذا اللي شفنا دابا. الطابلو عندي واحد الاسماء، ياك؟ مثلا هنا عندي prénom، عندي كريم، جيهان، كذا كذا كذا. هنا عندي l'âge ديالهم وعندي la taille ديالهم en centimes، ياك؟ دابا انا بغيت ملي نطابي واحد السمية هنايا يطلع ليا l'âge ديالها ويطلع ليا شحال فيها في الطول. في الحصة اللي فات اولا في الدرس اللي فات شفنا la recherche vue، تبقى تقلب ليا par colonne، تمشي لي بحال هكا colonne colonne colonne. ولكن هاد la recherche H اللي هي la fonction la recherche H تمشي ليا، هاي la recherche H تمشي ليا par ligne، سطوره، تقلب ليا هنا وتقلب ليا هنا وتقلب هنا وتقلب هنا وتقلب هنا، تبقى غادا هابطة par ligne، ماشي par colonne، ماشي بحال هكا. متفقين؟ اذا كيفاش غادي نخدموا هادي؟ حنا نمسحوا هادشي ونعاودو. غادي نجي لهنا غندير تساوي la recherche H اللي هي هادي. تيقول لك la valeur cherchée. انا عرفت نقلب على ال prénom، ياك؟ مال هاد ال prénom هذا؟ شنو بغيت نعرف انا؟ La taille ديالو. La taille ديالو فين كاينه؟ كاينه في الطابلو هذا. عندي la sélection، ها هو، نقدر كاع نديرو كامل، ماشي مشكل، بحال هكا، ياك؟ غندير point virgule. La taille، هاد la taille هادي انطلاقا من هاد الطابلو هذا اللي عندي هنايا، اين la ligne كاينه؟ اين la ligne كاينه؟ انطلاقا، شوف هاد الطابلو هذا، شوف نسى عليا مثلا واحد جوج ثلاثة، نسى عليا هذا. انا غير هاد الطابلو هذا شحال فيه من سطر؟ هاد الطابلو هذا ثلاثة، voilà. و la taille في اين سطر كاينه؟ ثالث. اذا شنو نكتب؟ شنو نكتب؟ 10 ثلاثة، وغندير point virgule وغندير faux. Faux اللي هي باش تعطيك القيمة. شنو هي القيمة حقيقيه؟ حيت القيمة حقيقية كيما شفنا la recherche V باش نعطيك la valeur اللي هي exacte. تتقلب على عبد الرحيم طلع لك عبد الرحيم، تقلب على كريم طلع ليا كريم. ها هي ديك، كتبت for هاي، هاي ماشي تنكتبها، هما تيعطيوك في الاختيارات، هاي هما تيعطيوك. هو تيقول لك واش بغيتي la valeur vraie ولا la valeur fausse. La valeur vraie اللي تيعطيك مثلا القيمة التقريبيه، ولا valeur fausse اللي تيعطيك القيمه، la valeur vraie القيمة تقريبيه، ولا valeur fausse تعطيك القيمة exacte صحيحه. تقلب على اشرف يطلع لي اشرف، تقلب على سفيان يطلع لي سفيان، ما يطلعش لي مثلا سفيان. مثلا سفيان تتبدا بحرف S، ما يطلعش لي سعيد حتى هو تبدا بحرف ال S، يطلع لي القيمة حقيقية 100%. وندير بحال هكا، نسد القوس وندير entrée. عطاني واحد المشكل هنا. شنو هذا المشكل؟ حيت هذه خاويه، لا توجد، طابيت فيها، كتبت فيها ايمان ودرت entrée. واش ايمان في الطول ديالها متر 41؟ هاي طلعت لي. شي سؤال؟ واضح؟ يلا، اللي عنده شي سؤال خليه لي في commentaire. تلاقاو فيديو جديد. ما تنساوش بعدا تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده. تلاقاو فيديو جديد والله يدير الخير.